السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه واتبع هداه وبعد. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم، اللهم آمين. اتفقنا في بداية هذه اللقاءات على أن الإيمان بيضعف بسبب الأحزان أو بسبب الشكوك أو بسبب إيش الأخير؟ الشهوات. يبقى الشهوات والشبهات والأحزان. وخصصنا 10 لقاءات عن تقوية الإيمان في مواجهة الأحزان، ونبدأ في تخصيص 10 لقاءات عن تقوية الإيمان في مواجهة الشبهات. الشبهات من أول الشبهات عن وجود الله عز وجل والنبوات واليوم الآخر. فالإنسان إذا كان عنده أساس ويقين خلاص هيبقى تمام. أعظم دليل على وجود الله عز وجل عشان التشغيب بتاع الناس، أعظم دليل على وجود الله عز وجل هو دليل الفطرة، والدليل ده هنقف معاه وقفات كتيرة بإذن الله. فهنفرش فرشة كده لدليل الفطرة الآن، ومن بكرة نبدأ نعرض دليل الفطرة بطريقة منطقية وأكثر تعقيدا شوية، لأنه دليل قوي جدا. طيب إيه دليل الفطرة؟ الدليل على إن الله عز وجل موجود، وإن الله عز وجل سيحاسب، وإن الله عز وجل بعث أنبياء. الدليل موجود فيك ولا يمكن أن تنكره. إزاي الكلام ده؟ الإمام الرازي رحمه الله تعالى في تفسيره عشان يثبت دليل فطرية الإيمان قال إن الإيمان ده موجود حتى عند الأطفال الصغار، من قبل ما تعلموا أي شيء. قواعد الدين وأصول الدين محفورة في عقل الصبي قبل أن تعلمه أي شيء. إزاي يا عم الشيخ؟ قال لك الصبي هذا لو أنت ضربته ضربة ماذا سيصنع؟ أولاً رد فعل الشيخ الرازي بيقول رد فعل الطفل يدلنا على وجود الخالق وعلى حصول التكليف وعلى دار الجزاء وعلى بعثة الأنبياء. وبدأ يشرح هذا الكلام، بيقول أول ما تضرب الطفل هينظر ويقول من ضربني، صح؟ لو أنت بتضربه من وراء هيقول من ضربني. وبيقول وما ذاك إلا لأن شهادة فطرته تدل على أن الضربة لما حدثت بعد عدمها وجب أن يكون حدوثها لأجل فاعل فعلها. الطفل ده من غير ما تعلمه شيء لما عملته كده التفت. ليه؟ لأنه يعلم أن الضربة البسيطة دي مع حقارتها وقلتها تحتاج إلى فاعل. فإذا شهدت فطرته بأن الضربة الصغيرة دي تحتاج إلى فاعل، فأكيد ستشهد فطرته أن هذا الخلق العظيم وهذا الإبداع الكبير في خلق الإنسان والسماوات والأرض أكيد يحتاج إلى فاعل من باب أولى. ولذلك الطفل، ودي ظاهرة عجيبة جدا، الطفل لا يجد معاناة في قبول أن هناك إله، لا يجد معاناة. ممكن يفسد هذا العقل بعدين بطريقة التعليم أو بالبيئة المحيطة. ولذلك هم يريدون منا أن نؤمن أن كرة القدم لا بد أن يكون لها صانع، لكن الكرة الأرضية هنفكر ممكن ومش ممكن. يعني كرة القدم لها صانع والكرة الأرضية ما لها صانع؟ قال لك لا، ده الجاذبية هي التي أوجدت. الجاذبية دي قانون، والقانون يصف، القانون يصف ولا يخلق. يعني مثلا أنا لو عرفت القوانين التي تفسر لي عمل الراديو، هل هذا يعني أن الراديو الآن لم يعد يحتاج إلى صانع؟
كون عرفت القانون يبقى معناه ما فيش صانع؟ ده بالعكس، ده القانون يحتاج إلى مقنن. العالم من العلماء التجريبيين بيبدأ شغله على فرضية أن هناك قانون تسير عليه الأمور، ففي فرضية إن وطالما في قانون يبقى أكيد فيه مقنن. لو إنسان أعطيته لوحة جميلة بديعة فإنه لا يطلب منك أن تثبت له وجود فنان قد أبدعها، فإثبات وجود الله عز وجل محفور في النفس الإنسانية. يبقى ده أول شيء، الطفل هذا سينظر إلى الوراء ويقول من ضربني. الأمر الثاني قال لك إن هذا الطفل سيصيح ويقول لما ضربني، وهذا يدل على أن فطرته شهدت أن الأفعال الإنسانية داخلة تحت الأمر والنهي، وإن الإنسان مسؤول عن أفعاله. إيه اللي خلى الطفل يقول أنت بتضرب ليش؟ كونه يسأل هذا السؤال معناه إن في ذهنه محفور إن في تكليف. طبعا هو لا يعبر عن هذه المعاني، لكن هي أشياء مركوزة في الفطرة. أنت ضربت ليش؟ معناها إنك مسؤول عن أفعالك وعدم أفعالك، وهذا يجعل قبول فكرة التكليف سهل جدا عند الطفل. كذلك الطفل هذا سيصمم ما أمكنه إن هو يأخذ حقه، أو اللي ضربه يأخذ عقابه، صح؟ مش بيه بوظوا الدنيا بسبب هذا الموضوع، يصمم إنه لازم يأخذ حقه ولازم تعويض، ممكن تجيب له حاجة لو طلعت أنت اللي غلطان. فده معناه إيش؟ معناه إن ده بيسهل عليه مسألة أن هناك جزاء، ولذلك ربنا عز وجل قال هذا المعنى: أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محيهم ومماتهم. روح اسأل نفسك، واقفل على نفسك الأوضة واسأل نفسك، هل يستوي الطالح مع الصالح؟ يستحيل. أنت مخلوق كده، ما هتعرفش تغير هذا الكلام، ما هتعرفش تغير هذا. فاللي احنا بنقوله الآن بس بنوقظ الفطرة. ولذلك من الهبل بتاع الفلسفة يقول لك لا لا ده الإيمان باليوم الآخر ده شغل أفيون الشعوب، عشان بس الناس تقعد ساكتة وما تطالبش بحقوقها لأن في يوم آخر. ولذلك أحد الأدباء اسمه ميلاش، حائز على نوبل في الأدب عام 1980، بيقول بالعكس، الأفيون الحقيقي للشعوب هو الاعتقاد بالعدم بعد الموت، إن ما فيش حياة بعد الموت. ليه يا عم الأديب؟ قال لك لأن الإلحاد كده يقدم عزاء للخيانة والجشع والجبن والقتل، بأنه لا بعث ولا حساب، واقتل زي ما أنت عاوز ودمر زي ما أنت عاوز. ده أعظم أفيون، ده أعظم أفيون وأفيون مدمر. طيب باقي نقطة أخيرة ونختم بها، إزاي الطفل بقى يسهل عليه قبول فكرة النبي؟ إحنا بنتكلم على طفل ما علمتوش أي شيء، هيسأل يقول من ضربني؟ لما ضربني؟ وهيقول لازم في جزاء. طيب آخر شيء، إيه علاقة هذا الفعل بالإيمان بالأنبياء؟ الإمام الرازي بيقول وهذا يدل أيضا على وجوب النبوة. ليه؟ لأن إحنا نحتاج إلى من يقدر قدر العقوبة، لأن النبي مشرع، الأنبياء يأتون بتشريع عشان يحلوا هذه النزاعات ولا تكون طبقا لأهواء الناس. فالشاهد إن إحنا بنبدأ بس بداية كده سريعة، إن الطفل الصغير لو ضربته ضربة من الخلف هينظر ويقول من ضربني؟ لما ضربني؟ لا بد من الجزاء، وأكيد لا بد من تقدير لهذا الجزاء. كل هذه الرباعية هي أصول الدين، حفرت وصارت مركوزة في العقيدة في الذهن. وإن شاء الله من الغد هنبدأ نعقد الأمور دي شوية بدل البساطة دي. والله تعالى أعلى وأعلم، وجزاكم الله خيرا أجمعين.
لو نلتزم بالهدوء أثناء الخروج يا شباب حتى تتم الترجمة. الله يجزيكم الخير. So the khatira for this morning is a continuation of our series on strengthening our faith. We said the faith could be weakened because of sorrows, because of doubts, because of desires. We gave 10 classes about strengthening the faith in face of difficulties. And starting from today, we'll be talking about strengthening the faith in face of doubts about religion. People have doubts about religion, starting from the existence of Allah to prophecy or prophethood or nubuwah to the day of judgment. People may have doubt about these three fundamental dimensions of religion. That is why I want to start today with establishing a firm and logical foundation for faith. And the first point I want to start with is to affirm that faith in Allah subhanahu wa ta'ala is something that is naturally implanted in our minds. We're hardwired to believe in Allah. We're hardwired to believe in Allah. And this is the greatest proof and evidence for the existence of Allah subhanahu wa ta'ala. It's called in the Quran and in the Sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, fitrah. The word fitrah comes from the word that means to create. So it is created in us. We're created with that belief system. And today we'll have a quick insight about that. And starting from tomorrow, we'll try to present a more logical view of it and more logical and philosophical explanation of this. But how do we prove that faith in general is something hardwired in us? Imam al-Razi rahimahullah ta'ala said, if you hit a little child, the child will look back and the child would say, who hit me? Why did you hit me? And the child will insist on a compensation. And the child will also would like to know how this compensation would be made. He said these four reactions indicates that this child is absolutely ready to accept the fundamentals of faith. Because when this little child asks, who hit me? That means that he believes, and this is hardwired in him, that every something made necessitates a maker. And this makes it very easy for the child to accept that everything created must have a creator. Because if this little act required a door, what about this great universe and this great creation? It must require a maker, a creator. Someone might say, but it's not that simple. The way these things were brought into existence is because of the laws of gravity, radiation. But the problem is laws do not create. Laws explain. And this is very important distinction. Laws do not create, they explain. So as I said in Arabic, if you know the physics of how a radio works, that doesn't mean that now we do not need to think about a maker for the radio. No, even though you know how the radio works, it still requires a maker. So just by knowing that how the universe is made and by recognizing the laws behind this world does not mean that you do not need God. Actually, the opposite is true. The laws require a lawmaker. It makes the case for the existence of Allah subhanahu wa ta'ala more stronger. The second thing Imam al-Razi mentioned was that when you hit the child, he will say, who hit me? And he would say also, why did you hit me?
And that means that this little child, with no one teaching him anything, recognizes that everyone is morally responsible for his actions. And this is the idea of obligations in Islam. Do this and do not do this. These are things that you do not teach the child. The third is that the child, as much as he could, would demand a compensation. And this is, again, this prepares the child to easily accept the belief in the Day of Judgment, because it is a day when absolute justice will be administered. So what Imam al-Razi is trying to do here is saying that the fundamentals of faith are already, the basics and the foundations are already implanted in the minds of that little child. That's why little kids do not have a problem when you talk to them about Allah, when you tell them that there is Allah. It's easily accepted. It is naturally accepted. The last point, how would this example that Imam al-Razi made would tell us about the necessity for a prophet? He said, for that compensation that this little child is looking for, you need a lawmaker. You need a legislator. And part of the mission of the prophets is to give us the legislations and the laws on how to govern and run our life. So I just wanted to start with this little example about the reaction of a little child, to know that the foundations of faith are not something, it's something about blind faith. No, you're hardwired to believe. And tomorrow, inshallah, we'll make this more logical and add more logical insights on it. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam wa jazakumullahu khairan ajma'in.